السلام عليكم. معكم الشاف رحمة. عواشر مبروكة مرة أخرى، وتعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة إن شاء الله. واحد ديديكاس خاص بزاف لطاتيتي وماماها حليمة حبيبة ولا فامي كلهم. المهم اليوم جيت لكم بواحد الأكلة هي أصلها هندي، اسمها تشيكن تكة، دجاج تكة. هذه مطلوبه لي مخصوصي من اختي رجاء، وان شاء الله الرحمن الرحيم نبدا نيشان، وفي نفس الوقت نهضر ونقول المقادير اللي خصها تكون. بسم الله على بركه الله. عندنا الدجاج اللي هو مغسول منقي. شحال كون نتوما وشحال ما بغيتو، يمكن لكم تقطعوا الدجاج مربعات صغار ديروهم في الشوايه، يمكن لكم تقطعوا الدجاجه على جوج ديروها في الفران، كل واحد وكي كيبغي. عندنا الدجاج هنا، عندي سكينجبير مع الثومه، ضربتهم في الخلاط كتعطيك هاد الخلطه هادي كيقولوا لها غارليك جينجر بيست. الروب تقريبا درت هنايا انا جوج ديال دانون مسوس، ولا الا عندك الروب العادي اللي كيستعملوه في دول الخليج وفي الكوزينات في هذا راه يمشي الحال. في العطريه الملحه الخرقوم، عندي هنايا الكمون، نزيد شويه د الكمون. عندي هنايا الفلفله الحاره، الناس اللي كيبغيو الحار يديروا الحار، اللي ما كيبغيوش الحار يخليوه بلاش، فعوض من الحار يديروا التحميره ماشي مشكل. حنا كنبغيو الحار، معلقه صغيره د الحار. هنا عندنا القزبر، واحد شويه ديال التحميره، سكينجبير، والبزر. انا كنستعمل ديما البزر الكحل، ما كنستعملش البزر الابيض. والبزر وكنخلطو. بسم الله. خلطها مزيان. كتعطينا كتجي دايره بحال هكا، ها ونولي نرجعها في الطبسيل. باين عليها حاره كتشهي. وكنولي نردها نخليها في الثلاجه تقريبا شي 12 ساعه من اليوم حتى الغدا ان شاء الله، وعاد غادي نكمل معكم الوصفه ان شاء الله الرحمن الرحيم.
هو هذا التشيكن تكا، الدجاج تكا اللي عندنا خوتي، خليته الليل كله هو في الثلاجه وتبل مزيان مزيان، دخلته العطريه. وان شاء الله انا غتجبد الطاوه، غادي نديرو في الفران. اللي بغى يشوي على الفاخر يشويه، اللي عنده الحديده في الدار وبغى يشوي على الحديده في الدار ماشي مشكل. كنديرو في الفران تقريبا شي ديك 45 دقيقه على نار هاديه 150 درجه الحراره، حتى كنحس به طاب مزيان. وديك الساعات كعاد نزيد له الحراره باش كيتحمر لي من الفوق ومن التحت. ها هو باين دخلاتو الشرموله مزيان. وها هو خوتي ان شاء الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله غير كيطيب ان شاء الله غادي نرجع لكم. هذا هو الخوت تشيكن تكا الطبق النهائي من بعد ما شويتو في الفران وتشوى. هو غير ريحتو كتشهي مزيان مزيان. درتو انايا مع شويه د الرز، وان شاء الله الرحمن الرحيم قريب ندير لكم وصفات ديال الرز ان شاء الله الرحمن الرحيم، وصفات مختلفه، طريقه هنديه طريقه اسيويه. وهذا هو الطبق النهائي الخوت، بالصحه والراحه.